قفل علينا مرة واحدة. افتح ابو الحمام. تكت تكت، لا شافت صورتها كالعادة. لا والله اللي طلع والله فكها منك.